أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان فأما الإنسان فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه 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 فأكرمه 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 ونعمه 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 فيقول ربي فيقول ربي فيقول ربي أكرمن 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 فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا وأما إذا وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه فقدر عليه رزقه رزقه فيقول ربي فيقول ربي فيقول ربي أهانن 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 وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. صدق الله العظيم.